السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ شو صحتكم؟ ان شاء الله بخير. بداية اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. مقطعنا اليوم gameplay duo squad، عدد قتلات جدا جدا عالي مثل ما شفتوا بداية الفيديو. عن جد ال game في فايتات جدا اسطورية، المقطع يفوتكم يا اخوان. بس بدي انوه على شغله، قوة الخصم وضعفها هذا الشيء مو بايدي. نوهت بالمقطع السابق انه انا مقيم بتركيا وال server الاوروبي عم يجون 90% منهم اتراك، ولعب الاتراك الكل بيعرفه مقص كمبره، زائد اذا بشيت على team كامل وال team كله بيلعب تحس انه كل واحد يبش لحاله ومنوب. يا اخوان انا عندي حساب ثاني ال server فيه شرق اوسط، ان شاء الله راح ارفع تقييمه على التاج وعلى ال Ace، ان شاء الله راح يكون الخصم جدا جدا قوي، راح تشوفون لعب جدا جدا اسطوري واداء قوي. يا اخوان انا رجعت على القناة تنزيل يومي، شروحات gameplay وتحديات مستودع، اكيد بدعمكم نستمر. ما راح اطول عليكم، اتمنى دعم المقطع بال like والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. اتمنى لكم اطيب الاوقات، مشاهده ممتعة. والله يا زلمة شفت مسدس وفنوكت واحد. انا يجيك واحد شيء مسدس ولا الحارة. اذا انا ابو لعبك ولاك ما عم تعمل يا اخي؟ لك يا اخي شو عامل انت؟ كل الدنيا معانا، كل الدنيا معانا بنفس البناية يا معلم حبيبي والله. يلا صندل. بس بدنا سلاح معلم، سلاح سلاح ممكن. حظي وحظك ينفع بي؟ لا أولو. طيب ليش ما نشهد طلاق؟ قدامي. احمد تعال معي. خلاص. شو؟ السيارة طلعت أكثر يرجع. معلم أحمد ما بدنا نخاطر بكمين جسر، تمام؟ تمام، بس في سيارة تو راحت من فوق. ها تمام تمام. طلعت جبل ما يوقفون. لهالسبب أقول لك ما بدنا نخاطر بكمين جسر. نوك. لا عم بيصير معك لك اخي. ايه فينا فينا. ارجع. عارف بنجو ألف، بنجو ألف، وقع وقع بنجو ألف. روح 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 فوق فوق فوق. احمد اقف على يمين الجبل، راهم يضربون علينا. ها اقف على يميني هنا بالكفر. ايوه عندك بالكفر بالضبط. okay يا عمري على رد الفعل. هذا مين؟ هذا مين لك يا اخي؟ هذول هذول. بوتات بوتات معلم، بوتات يا مساكين، جيب بوتات بوتات. معلم ال zone اجانا، بدي اشيله طاوة بس خلاص. شو هذول؟ وصلنا لك اخي. يا اخوان بس بدي اوضح شغله لليوتيوب يا اخوان. عن جد شوفوا ال rank عندي تاج، هسه بتشوفونه التقييم عندي تاج، وانا مقيم بتركيا معلم، كلهم يجون اتراك، ولعب الاتراك عن جد جدا فاشل. يعني حبيبي والله مرات بيجون جدا جدا اقوياء ويشوف كمبره وبيتوزعون، مرات يعني لعبها عن جد مقص. طبعا يا اخوان ال game جدا ممتاز، اتمنى دعموا المقطع بال like والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. اتمنى لكم اطيب الاوقات، ان شاء الله تنزيل يومي قدر الحساسية والاعدادات يوميا على البث المباشر على الفيسبوك الساعة 8:30 توقيت تركيا والسعودية، والساعة 6:30 بتوقيت اوروبا. اتمنى لكم اطيب الاوقات، ربي يسعدكم، سلام.